قبل ما نخلص ده بس اتمنى انكم عندنا في بورسعيد كمان لقيت صور كده اللي هي حملات ايضا لمنع الناس انها ترتاد المصايف. هتشوفوا المشاهد بالصور بالناس نازله بتمنعهم، وكأن انت محتاج شرطه تقف لك. يعني انت هتوقف على كل شواطئ مصر؟ ده انت كده هتبقى مش عايز، ده انت هتبقى عايز ملايين يقفوا لك في الشواطئ. وبعدين ما انت شايف الموت عامل ايه؟ ده في بورسعيد بقى اضطر الشرطه تنزل لغايه الناس اطلعوا اخرجوا يا جماعه حياتكم، بلاش كده، لكن مفيش فايده. نقعد احنا قاعدين في المشاهد اللي بنشوفها بشكل يومي بهذا الشأن، تلاقي الناس مصممه على الانتحار، والمحافظه والشرطه واجهزه الدوله يقول لك بلاش تنتحر، بلاش، مش هتستمتع، هتتحول المساله لمأساة. كل يوم عايشين في ده، ونوصل الى انه نلاقي المشهد التقليدي ده.